كيف تكفرون
صلى على النبي. طبعا مش هتعرف. خليها موش. سهل عشان عاوز انسى. عليك يا رب. يا منهم يا رب. بالسجدات نشهد افتح عليك يا مولانا. اللهم صل على الله يرضى عليك. الله أكبر.
Yeah.
جلال الله.
يخلف عليك وعلى المسلمين. الله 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 الله. خلي الصورات عشان العيش كده. انا جنب الله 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 الله. ما شاء الله يا مولانا. لا يخليهم لك يا رب. لا يخترق اللحن لحن مش الواحد فلما
الله أكبر. وإذ قلنا للملائكة الله يعلم. الله يا حنين يا رب، يا منعم يا رب. الله يفتح عليك. الله يحفظ عنك. ما شاء الله. يا حكيم بعلم يا رب. الله اكبر.
سبحانه جواب رحيم. الله يا مولانا التعليم. الله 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 الله. هيك هيك يزعل. الله يحملك عليك. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ربنا رسولك. Oh
عليك يا بعض. الله ابني على كيف الاحسن مش هو. يا الله إلهي ربنا يوجه لك القبول. الله يفتح عليك. الله يفتح يا عيني. الله أكبر. يحرص عليك. ولا تلبسوا الحق
عليك. اللهم صل على النبي. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. الله يا حلاوة. إذا بتشرف الشباب في وقت الصلاة والزكاة واركعوا مع الراكعين. ياك نرجع شوية معلش. قول يا الله يفتح صدرك يا اخي. اللهم صل على النبي. يا سلام. ياهو. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. ما شاء الله. اللهم صل على النبي. الله اكبر. الله اكبر. ما شاء الله. يخلف عليك يا رب. ما شاء الله. الله اكبر. اللهم صل على النبي. كده كده يا مصر يا اصيل. تعاليك
الله اكبر. سلم يا رب. ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. صدق الله العظيم.